سلام البنات، كيف راكم؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا سيدي يا ربي. اليوم جيت نقدم معكم الزلابيه ولا حلوة البنانه، كيف كل واحد وكيفاش كيسميها. نتمنى تكونوا على خير وبخير وعواشركم مبروكه يا سيدي يا ربي، اللي دخل علينا الشهر الكريم بالصحة والسلامة يا سيدي يا ربي. كيف كتشوفوا هاد الزلابيه ديالنا، نتمنى تجربوها البنات، كتجي زوينة، كتجي معسله وسهلة. حاجة زوينة فيها هي اللي ساهله، انا بعدا شخصيا كتجيني ساهله، كتعجبني بزاف في الخدمة. نتمنى تجربوها حتى نتوما وتردوا عليا، وغادي نشارك معكم حتى طريقتي في العسل، يعني العسل المنزلي. كنصايب العسل ديالي راسي، غير المعسلات هكا، البريوات، اي حاجة كيصلاح، الشباكيه اللي بغيتو. نتمنى حتى هو تجربوه. كيف كتشوفوا ها نتوما، الحمد لله حبيبات ديالي، نتمنى تكونوا على خير وبخير، هذا هو المهم، والصحة والسلامة. ودابا غادي ندوزو للطريقة ديالنا ديال الزلابيه. هادو المقادير: جوج كيسان ديال الطحين ونص كاس ديال السميده وربع كاس ديال الزيت وجوج كيسان ديال الماء، معلقه ديال القرفه، شوية ديال الملحة ومعلقة ديال العسل كبيرة. دابا غادي ندوزو نديرو جوج كيسان ديال الماء، نخليهم حتى يغلاو مزيان البنات، كنديروهم ونزيدو عليهم الزيت ونزيدو عليهم حتى العاشق ديال العسل، وكنردوه فوق البوطه وكنخليوه يغلى مزيان كيف غادي تشوفوا. دابا غنزيدو العسل ديالنا وغنحركوه مع الماء مزيان حتى ينسجموا مع بعضياتهم. والله البنات غير جربوها، ساهله. كيف كتشوفوا كنحركوا شوية بحال هكا على ما كينسجموا شوية مع بعضياتهم، كنردو فوق البوطه يغلى. ومن بعد غادي ندوزو نخلطو الطحين ديالنا مع المقادير الاخرى. نديرو جوج كيسان ديال الطحين ونديرو نص كاس ديال السميده، وغنديرو ديك معلقه ديال القرفه صغيرة، وغنديرو داك شوية ديال الملحة، وغنحركوهم مع بعضياتهم مزيان حتى ينسجموا مع بعضياتهم بحال اللي كنلعبوا. غنبقاو نحركو حتى ينسجموا مع بعضياتهم كيف كتشوف. ومن الاحسن الطحين في الاول تكونوا مغربلينه باش ما يبقاوش فيه داك الكويرات. كيف كتشوفوا كنحركو مزيان مزيان. ها هو الماء ديالنا غلا، دابا غادي نزيدو عليه الطحين. يعني الطريقة سهلة كيف غادي تشوفوا. غنبقاو نحركو مزيان، نحركو مزيان البنات، يعني حتى كندخلو عاوتاني الطحين ما كتبقى حتى فتيته ديال الطحين كتبان، ولكن سخون عندكم تحرقوا يديكم، يعني غير بشي عاشق بحال هكا. هكا مزيان حتى ما كتبقى حتى فتيته ديال الطحين كتبان البنات، خصو يتخلط مزيان يتعجن. المرة الجاية ان شاء الله غنزيد معكم الشباكيه. هانتو كي كتشوفوا البنات، ها ما بقات يعني حتى فتيته ديال الطحين كتبان. وكنخليوه شوية يبرد. والبنات اللي عندها ال poche، ولكن من الاحسن يعني تخليوه، اللي عندها ال poche تخليوه حتى يبرد مزيان، حيت ال poche كيتفرقع بالسخونيه. انا كنت غادي نخدم به ساعات تفرقع بالسخونيه، كنخدم دابا غير بيدي كيف كتشوفوا، للضرورة احكام البنات. كتبقاو تخرجوه بحال هكا على الشكل اللي بغيتو نتوما، على الحجم ديالكم نتوما كيف كتشوفوا بحال هكا. دابا غادي ندوزو نقليو. كيف كتشوفوا انا جربت الزيت ها هو سخن. نبداو نستفوا الحلوة ديالنا في الزيت البنات، وما تحركوش بزاف، خليوها حتى تبان لكم راه بدات كتحمر مع الجناب عاد قلبوها، يعني داك تبقى كتفتت. ونتمنى حتى هاد المرة عاوتاني يكون الصوت واضح. كيف كتشوفوها نستفوها وحتى تبان لكم مع الجناب بدات كتحمر عاد قلبي، يعني القليب ماشي بزاف تحرك. كيف كتشوفوا هذيك بلي جربت بها الزيت كتسخن راه بدات كطيب. انا كنشارك معكم كلشي خطوة بخطوة باش البنات منين تجربوها تكونوا عارفين راسكم شنو كديروا. واخا الفيديو غيكون طويل ويجيكم شوية ديال الملل، ولكن يعني باش تشوفوا الطريقة، ماشي غتحطيها في الزيت تبغي تقلبيها تصدق مهرسه لك. يعني دابا هي بدات كتحمر مع الجنب، غادي نبدا نقلب، يعني اللي بانت لي تحمرات مع الجنب غادي نقلبها. كيف كتشوفوا ونتمنى البنات تجربوها، نتمنى. دابا هذا وقت رمضان والشهوة د رمضان ضروري بنادم ما غادي يحداك ياكم. حيدو هادي راه بلا ما تحرق. كيف كتشوفوا هكا صافي، نخليوها طيب على خاطرها. البنات دابا غادي نقصوا العافية شوية باش نخليوها طيب على خاطرها، يعني باش ما تجيناش من الداخل معجنه. كتنقصوا لها البوطه وكتخليوها طيب على خاطرها، وانتم كتقلبوا فيها شوية من هنا وشوية من هنا حتى كتحسوا بها طابت. يعني كيف كتشوفوا معايا وصافي، بحال اللي كنلعب انا وصافي، كتبقاي كتقلبي لهنا قلبي لهنا حتى كطيب. راكم شفتوا البنات الخدمة ديالها ساهله، يعني ماشي شي حاجة صعيبة. وعاد كيكون ال poche كيسهل الخدمة، كتعمري ال poche وكتبقاي تخرجي العجينة ديالك. صافي دابا هي بدات كطيب، ومن بعد اللي شفناها طابت نهزوها نديروها في العسل. وسمحوا لي بناتي الا سمعتوا شي صوت الخدامة حدانا. دابا غادي نصفيه من الزيت ونهزها نحطها في العسل. كيف كتشوفوا دابا اللي طابت احنا هزيناها حطيناها في العسل، نقلبوا هادو اللي مازالين نخليوها في العسل تشرب العسل مزيان، ومن بعد عاوتاني نقطروها حتى من العسل بحال شكل شباكيه، بحال شكل بريوات، بحال كلشي. يعني ملي الحاجة ديال المعسلات الطريقة راه باينة وواضحة. نتمنى البنات تجربوها. كيف كتشوفوها خليتها في العسل مزيان حتى كتحسي بها، يعني كتشوفيها شربات العسل. ومن بعد دابا غادي ندوز نصفيها عاوتاني من العسل كيف غادي تشوفوا. قطرة من العسل. صافي وغنستمروا بهذه الطريقة، نبقاو نقطروا حتى نساليوها. نتمنى البنات تجربوها. ودابا غندوزو للطريقة ديال العسل ديالنا. هادو المقادير: عندي 2 كيلو ديال سنيده وعود ديال القرفه وحامضه. انا غنديرها في الكوكوط البنات، ديما كنديرها في الكوكوط وكل واحد وطريقته باش كيخدمها. غادي ندير السكر في الكوكوط كيف كتشوفوا. من بعد غادي نزيدو عليها العويد القرفه، و2 كيلو السنيده كندير فيها يطرو د الماء البنات، يطرو د الماء كيف كتشوفوا، هذا يطرو د الماء. دابا غنزيدو الحامضه ديالنا، ايوا وغنسدو عليها ونردوها طيب مده ديال 40 دقيقة. انا كنخليها البنات 40 دقيقة كيف كتشوفوا. دابا هي وجدات 40 دقيقة. كنريقل التليفون، يعني ما تزيدوا عليها ما تنقصوا عليها، 40 دقيقة. دابا غنحيدو داك الحامض وداكشي، الحامض والقرفه، ماشي الحامض وداكشي، ديك الحامض وعويد القرفه نحيدوهم. كتجي زوينة البنات هي، نتمنى تجربوها. انا غير كنشارك معكم وصافي، ما هي راه كل وحده عندها طريقتها ديال اي حاجة. وصافي دابا غنزيدو تقريبا شي جوج معالق ديال المزهر، وكتردوها البنات فوق البوطه تغلي 5 دقائق، 5 دقائق بالحساب، كتحسبوا ولا 5 دقائق كتخليوها كتغلي. كيف كتشوفوها هي العسل ديالي بعد ما بايته، يعني كتخليها تبات. والبنات باش تعرفوا العسل راها مزيانه منين كتهزو فحال هكا وكتبقى يعني الخط مطلوق ما كيتقطعش. الا جبرتوا الخط كيتقطع فحال هكا البنات، زيدوا غليو واحد الكاس ديال الماء وكبوه عليها وردوها تغلى شوية كتنطلق. ونتمنى البنات هي تجربوها ان شاء الله يا سيدي يا ربي. كيف كتشوفوا وهذه الزلابيه ديالنا ولا حلوة البنانه، كل واحد وكيفاش كيسميها، كتجي زوينة معلكه ومخرمشه نيت، يعني روعه. كيف كتشوفوا غنفتح معكم هاد الحبة، يعني ما تقولوش كتجي معجنه من الداخل ولا شي حاجة، يعني زلابيه زلابيه. نتمنى البنات تجربوها ونتمنى تقبلوا عليا، وشكرا لكم بزاف بزاف. ديما غنبقى نشكر فيكم الحبيبات ديالي، لا يخطيكم عليا، وعواشركم مبروكه الحبيبة ديالي، ونتلاقاو ان شاء الله.